الحلو لازم يطلع كتير طيب. أنا اللي جبت غراضه. اسمعي سلفتي، أنا بعمري ما سويت أكلة حلو، ما بعرف قديش كمية الرز، كمية الحليب والسكر. براتيك قال لي كل شي، بس والله نسيت لأني متوترة. شرفتونا. لا تخافي انتي، اعملي مثلي أنا وبيمشي الحال. شكرا كتير سلفتي. هاي الأغراض آرتي برديهي، استخدموهن للحلو بالطريقة اللي انتو بتحبوها. فيدهي، الكل بهالبيت مفكريني بنسى، بس شكلك انتي بتنسي أكتر مني. اسم كنتي كان آرتي، وهلأ صار أربيتا. رام وينك؟ ليكني اجيت. ايه تعال بسرعة لهون، تعال ونظف الغرفة. حاضر.